السلام عليكم. الآن تم شراء خلطة أعشاب راح يتم تقديمها إن شاء الله مع العلف للطيور بحول الله. الآن راح نوريكم الطريقة كيف نقدمها بإذن الله. الآن راح نخلط هذه كل اللي شايفينها قدامكم إن شاء الله مع بعض في كيس واحد ونقدمها للطيور. يلا يا داود. طبعا هذه كزبرة ناعمة، هذا بصل مطحون، هذا الكركم، ايوه، هذا الثوم المطحون، كلها مطحون، هذا فلفل اسود، هذه قرفة، وهنا زنجبيل، وهذه حلبة. طبعا الحلبة أول مرة استخدمها مع الخلطة هذه، قلت أبغى أضيفها لها، قريت عنها وما شاء الله ممتازة. الآن راح كلها تنخلط في كيس واحد. يلا داود شوي شوي عشان ما ينقطع الكيس، خلطها مزبوط. يتم خلطها وتقديمها للطيور. راح اوريكم كيف نقدمها ان شاء الله للطيور بحول الله. الان راح نحط ان شاء الله في كل نص كيس 350 جرام 350 جرام ان شاء الله، ونخلطه مع بعض في العلف باذن الله. نحط في الكيس الثاني. ثلاثمية وخمسين تمام خلاص. الآن راح نخلطها إن شاء الله كلها سوا لجميع الطيور برضو، للحمام إن شاء الله وكل شيء حول الله. هنا الآن إن شاء الله نكمل نقدمها للطيور بحول الله، ونكمل الفيديو إن شاء الله. الآن يتم خلط الكيس بهذه الطريقة عشان يجي في العلف كله إن شاء الله. والآن تم تقديمها للدجاج، وبالعافية عليهم.